السلام عليكم بنياتي كدايرين، لاباس عليكم؟ كلشي بخير. المهم جبت لكم وصفه زوينة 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 بزاف. الناس اللي كيعود عندهم داك السيلان ديال المهبل بزاف، وكيعود عندهم داك الحريق الا توضاو بالصابون ولا هذا كيحسوا بالحريق. انا جبت لكم وصفه ديروها غترجعوا تشكروني عليها. عندنا الخزامه كتنقوها الا فيها شي تراب ولا شي، ايوا وكتشدوها. عندنا هذاك شي كيقول ليه الحلحال، شي كيقول ليه الخزامه البلدية. عندنا حنا كنقول ليه الخزامه البلدية، راه زوينة حتى هي كتلقاوها عند العطار. واللي هذاك كديروا منها غا شوية، هي مجهده مع هذه، راه روعه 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 للسيلان ديال المهبل. وعندي واحد البصله حمراء، تكون البصله حمراء الوقيته ديال البصله الحمراء هذه كنهزو بحال الحفينه ديالنا، هذه كنهزو حفينة كنعبروها باليد ديالنا، راه كتعود كافيه. وكنهزو اللي هزو لينا صباعنا بجوج من هذاك الحلحال، راه سخون وزوين للبرد وزوين لكل شيء. كنضيفو عليه الماء الكافي، انت عينك ميزانك، درتي كثر وانتم عائلة كثار في الدار ولا غانتي بوحدك، بديري القياس ديالك وديري في قرعه وتحطيه في الثلاجة تحتفظي به، وكتكوني توضي به مده 3 ايام، ما تفوتي 3 ايام، توضي به 3 ايام وسيري حتى الشهر الاخر. بد تجيك العادة الشهرية ولا هذا، كتسخني من كتعاودي ديري هاد الوصفة وكتوضي به زاد. هذا غادي تكمليه مده 3 ايام. هاد الماء كنغسلو بهاد الماء مزيان. غادي ديريها دروكا نوريك الطريقة. دروكا كبيت عليها الماء، خلطتها مزيان، غنديروها تغلي، غنديروها تغلي حتى تغلي لينا مزيان. هادي الطريقة راه زوينة. غادي نضيفوا لهاد البصله، غنوريكم باش تعرفوا البصله الحمراء. غادي نقشروا واحد شوية من هذيك الجهة باش تبان لكم واش بصله حمراء. شفتوا البصله الحمراء خوتي، شتي كي كتكون حمراء مزيان، وحتى الا حكيتوها كيبان لكم اللون الاحمر فسميتو في الحكاكه ديالها. غادي نقوها، ما غتنقوهاش بزاف حيت ماشي نتوما بغيتو بها، راه بغيتو غتحكوها، غتغسلوها شوية وغادي تجيو تحكوها. صافي غنقيها، تنقيها مزيان. شفتوا تبارك الله حمراء، وما تكونش كبيرة البصله، تكون غير في القياس، بصله في القياس. درتي الكمية كثار من هادشي اللي وريتك، ضيفي بصله كبيرة. صافي الخزامه راه كتجيبيها كتنقيها وكتغسليها وكتضيفيها. انا راه عمرت عليها الماء، كدوزيها من تكبيها فشي صفايه تحيدي من هذيك التراب والغبره، هلي كتعاودي تعمري عليها الماء وديريها تغلي. صافي كنشدو هاد البصله، شفتوا تبارك الله شحال حمراء، من الحكاكه تبان لكم البصله حمراء، راه زوينة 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 زوينة، راه حسن من داك سميتو باش كيتوضاو العيالات. حتى المراة الا والده وبات تجمع راسها توضى بهاد الماء تاع الخزامه والبصله. راه كانوا كيديروا جداياتنا وامهاتنا، نقي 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 كينقي وكيجمعك. وغديروه غتجربوني، وديروا حتى البنات اللي بحرا كيكونوا ماشيين عند رجالهم وكيكونوا كيحسوا بداك السائل ديال المهبل كيسيل بزاف، كيدوز معاهم داك الماء الابيض، كيديروا هاد الوصفة راه كيشكروني عليها. راه الرحمة الرحمة الرحمة. كاينه اللي كتخلع وكتمشي تدوز، وكاينه مساكن كل وحده وشنو هذاك، وهو راه عادي داكشي جدا. غادي ديري هاد الوصفة كتعودي توضاي بها 3 ايام وحبسيها، ما تكثري منها ما والو، حاجة 3 ايام. ف 3 ايام كتخرج على كنقولوا حنا خرجت على السيطرة ديالها. 3 ايام الله يجعل البركة. دروكا ملي كنحكو هذاك كنخلو الخزامه حتى تغلي مزيان، ترخي دوك الفوائد ديالها. هلي كنهزو هاد الحبة تاع البصله وكنطفو البوطه وكنضيفو هاد الحبة تاع البصله فوق ديك الخزامه، كتخليها حتى تبرد، تحسي بها دفات. ايوا هلي كتصفي وكتمشي تهزي ليا صويبينها ديالك باش كتوضاي، وما حسن. ديري شي صابون مزيان للمهبل، ما تبقاوش ديروا داك الصابون الاخر. صافي ملي كديري بحال هكا غلات، شفتوها طرخت اللون في الماء. انا حيدت عليها داك الماء الاول، داك غسلتها حيدت منها التراب والغبره وداك الشيء، وزيدوا عليها ماء اخر نقي وتوضاو بها. وها حنا كضفنا البصله دركا. ملي كتضيفي البصله كتحركي شوية وكتغطي باش ما يطيروش، حيت الخزامه فيها دوك زيوت الطيارة كيطيروا دوك الزيوت اللي فيها، كنغطوا عليها. كديريها تتطبخ، تغطي عليها وتعاودي تغطي عليها بسميتو. كنجيبو صفايه بحال هادي، واللي عندك شي صفايه رق منها، كنصفو كلشي الخليط بارك عليه، كلشي طلق وكلشي رخى الموافد ديالو الفوائد ديالو. صافي كنوضو دركا ملي كنصفوها، شفتوه تبارك الله راه فيه كمية. صافي شتي اللون اللي رخى، هذا اللون تحصلوا على هذا اللون وحبسوا، راه الكاميرا ما عطيهش حقه، اللون خفيف بزاف. صافي كنضيفوه بحال هكا فشي كويس فاش بغيتي تخبيه في الثلاجة. صافي ولا شي حاجة كتقفل. انا المهم غندير عليها بلاستيك ونخليه، ندير عليه شي بلاستيكه وندخلوه للثلاجه. ايوا دركا ها الماء ديالنا وها الصابون. نقول لكم باش كتعودوا تغسلوه بنياتي، غنديروا غتشنجاو بهذا الماء مزيان، تنقوا ديك البلاصة الحساسة، غتغسلوه بالصابونه ديال الحجرة قبل ما توضاو بهذا الماء. هادي لا، هادي وياكم توضاو بها ديال الطاوس، ما توضاوش بها. هادي زوينة، لاش زوينة؟ تغسلي دوزيها على عظيماتك، تحكي بها قديماتك، توصلي بها البلايص لهذاك. هادي زاده ديال الكف، حنا كنقولوا ليها ديال صابون الحجرة، صابون المنجل، صابون الكف، عطا الله السميات. هادي ديال الكف، ها كتوضاي كتغسلي بالماء عادي والصابون، وكتهزي هاد الماء ديال الخزامه والبصله كتليه هو الاخر، كتغسلي به مزيان وهو يكون دافي شوية، وكتهزي المشوار ديالك. شوف كل واحد واش كيدير الفوطه ديالو باش كينشف، كتنشفي بشوية عليك باش ما تبقاي تنشفي بزاف، نشفي بشوية عليك ونوضي تبعيها 3 ايام هاد الطريقة وعلى سلامتك. راه نشفتي وبتكوني روعه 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 روعه. ديك البلاصة غادي تنشف وغادي ما يبقى مبرزتك، بتصلي كيهبط داك سميتو، كتعودي مزيانه. ايوا سمحوا لي، هذا الفيديو ماشي ديال الرجال ولا ديال الاولاد، ديال العيالات، ديال النساء. تهلاو ليا في راسكم، ما تنساونيش من ال like.